مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. امرؤ القيس. هذه الحلقة برعاية بيتزا هات جدة راعينا الدائم اللي بيقدم لنا هدية جنيه ذهب للناس اللي بيدخلوا على اكونت الانستغرام نايف بي دي ويشوفوا السؤال ويجاوبوا عليه، وبنسوي السحب ونطلعه في نهاية الحلقة. فلا تنسوا تستنوا لنهاية الحلقة عشان نعرف مين هو الفائز. هو الشاعر جندح بن حجر بن الحارث بن عمرو المقصور بن حجر آكل المرارة الكندي، صاحب المعلقة الأولى في الشعر الجاهلي وشهرته امرؤ القيس. ومعنى لقب امرؤ القيس انه هو رجل الشده، وهذا لشده ما واجه من الصعاب في حياته، وايضا لقب بذي القروح وحنشرحها لاحقا في قبل من نهايه الحلقه بشويه. كمان تسمى بالملك الضليل لانه صاحب اصل نبيل وابن ملك، وفي نفس الوقت اكثر من حياه له والمجون لما ضيع نفسه. ويقال بانه مولود سنه 520 ميلادي. واما مكان ولادته فمختلف فيه، في ناس تقول في حضرموت، والبعض يقول انه ولد بديار قبيله بني أست القريبه من منطقه الرص في القصيم. وينتمي الشاعر امرؤ القيس الى قبيله من اعظم قبائل العرب، وهي قبيله كنده اللي تاسس ملكها في وسط وجنوب جزيره العرب ما بين حضرموت ونجد. ويعتبر امرؤ القيس آخر ملوك كندة. مملكة كندة كان حالها حال أي دولة تمر في مراحل توسع وانتصار ومراحل انهزام وانحطاط، بس نقدر نقول أنه عصرها الذهبي كان في عهد جد امرؤ القيس الملك الحارث بن عمرو، اللي وصل نفوذه إلين الحيرة عاصمة العراق، واللي قدر أنه يتغلب على الفرس والمناذرة العرب، بالإضافة أنه ضم البحرين اللي بنسميها اليوم بالمنطقة الشرقية، أيضا دومة الجندل وغمر ذي الكندة في الحجاز. جد امرؤ القيس قرر أنه يقسم حكم القبائل العربية على أبنائه الخمسة، فكان من نصيب أبو امرؤ القيس حجر أنه خلاه ملك على بني أست. بحكم أنه امرؤ القيس من نسل الملوك فكان مترف جدا ومصرف وراعي شرب ونسوان ويحب اللهو، وكان شديد الإعجاب بصعاليك العرب، فكان نمط حياته اللهو واللعب، وعلى قول الليمبي مصاحب علي عكا وأشرف كخة، فأكيد ما حيطلع طيار. بس رغم السلبيات الموجودة في شخصية امرؤ القيس إلا أنه كان جدا ذكي وكلمنجي عظيم جدا، وبدأ يشعر وهو في عمر صغير. بس بحكم الأشياء اللي كان يسويها كانت علاقته في أبوه جدا سيئة. فالعرب كانوا يقدسوا الأخلاق، العرب قبل الإسلام أمة عندها منظومة أخلاقية ولو لم تكن مثالية. بس الأشياء اللي سببت الجفاء بينه وبين أبوه هو أنه الملوك كانت دائما تحب تسمع الشعر، بس عيب إنها تقوله أو تنظمه. وهذه تعتبر الشعرة التي قسمت ظهر البعير بالنسبة لامرؤ القيس، انه صار يقول الشعر. ومن الابيات اللي كتبها وهو صغير: اذود القوافي عني ذيادة غلام جريء جوادة، فلما كثرنا وعنينه تخير منهن ستا جيادة، فاعزل مرجانها جانبا واخذ من درها المستجادة. لما سمع ابوه هذا الكلام عاقبه ومنعه من كتابة الشعر، بس طبعا ما في فايدة، استمر الى ان طردوا فأصبح مجرد من كل الأشياء. فعاش امرؤ القيس حياة التجول والارتحال في أحياء العرب، وصار يخالط الصعاليك العرب وخلعائها. فإذا صادف غدير مكان فيه موية وموضع صيد جلس فيه وذبح للحبايب اللي معاه، ومقضيها في النهار صيد وفي الليل شرب، ويجلس في هذا المكان إلين يخلص ماء الغدير، وبعد كذا ينتقل إلى مكان في موضع مويه ثاني. وهذه كانت حياة امرؤ القيس من ابن ملك معزز مكرم إلى صعلوك هارب كل همه الصيد والشرب والشعر، ومن هنا جاء لقب بالملك الضليل. إلى أن حصل شيء مو في الحسبان، وهو مقتل أبوه. زي ما قلنا إنه أبوه كان ملك على بني أست، وكان حاطط عليهم إتاوة يأخذها كل سنة في موعد محدد. وفي مرة من المرات كان الملك حجر في الحجاز، فبعث إليهم الجباه نيابة عنه، الناس اللي ياخذوا الجباية اللي هو الأتاوة. أست قررت أنها تتمرد على الظلم الواقع، فقاموا بتعذيب وبضرب جباة الملك حجر. لما عرف الملك حجر قرر أنه يسير لهم بجيش حتى يخمد هذا التمرد، فانتصر عليهم وجمع شيوخ القبائل من بني أست وجلدهم بالعصا إلين ما مات بعضهم من شدة التعذيب.
وأباح أموالهم، وفوق هذا كله قرر أنه ينفيهم من أراضيهم. لكن الشاعر المشهور عبيد بن الأبرص الأسدي ناشد الملك حجر في القصيدة المشهورة وقال له: يا أيها الملك اسمع مقالتي، يا عيني فابكي ما بني أسد فهم أهل الندامة، أهل القباب الحمر والنعم المؤبل والمدامة. فحن لهم حجر لما سمع مقولة ابن الأبرص وعفى عنهم، لكن بني أسد قرروا مع نفسهم انهم يروحوا يسألوا كاهن. الكاهن كان شايف انه لازم يقتلوا حجر على غفلة، فصاب ما كذبوا خبر، جمعوا بني أسد عدتهم وهاجموا عسكر الملك واقتحموا قبته اللي هو كان جالس فيها واخذوه على اخوانه. ودخل عليه واحد اسمه علباء بن الحارث، هذا اللي قد قتل ابوه، يعني عنده تار عند الملك، فقام قتله. ويروي ابن السكيت انه حجر لما انطعن ما مات، فخلاص يعني هو قاعد يحتضر، فأعطى كتاب رسالة لواحد اسمه عامر بن الأعور، قال له: احمل كتابي إلى ابني نافع الأكبر، فإذا بكى وخاف مر على أولادي واحد واحد، فكلهم إذا بكيوا وخافوا روح آخر حاجة، آخر شيء أذهب لامرؤ القيس أصغرهم، إذا ما خاف وما بكي أعطيه خيلي وسلاحي وصيتي. ووضح الملك حجر في وصيته طريقة قتله، وفعلا عم عامر راح أخذ الرسالة وذهب إلى الأبناء وصار اللي صار يعني، وجلس مع كل واحد وكلهم قاعدوا يبكوا، واتجه عند آخر فرصة وهو امرؤ القيس. كان امرؤ القيس طبعا ايش جالس يسوي؟ مبسوط في مكان اسمه دمون الموجود في حضرموت، ولقي امرؤ القيس يعني شافه قاعد يسكر ويلعب النرد مع أصحابه، فقال له: ترى حجر قتل. امرؤ القيس ما التفت وما اعطاله وجه وخلص ليلته مع اصدقائه، وبعدين سأل عامر عن خبر موت ابوه، فحكى له القصة. فمن شدة الصدمة انشد امرؤ القيس قائلا: تطاول الليل علينا دمون، دمون إنا معشر يمانون وإنا لأهلنا محبون. وكمان قال: ضيعني أبي صغيرا وحملني دمه كبيرا، لا صحو اليوم ولا سكر غدا، اليوم خمر وغدا أمر، اليوم قحاف وغدا نقاف. بعد كده شرب 7 كاسات وسكر، ولما صحي ثاني يوم حلف انه ما ياكل لحم او يشرب خمر او يدهن بدهن وما يلهو بلهو او يقرب النساء، وقال: حتى ادرك بثأر ابي ويقتل من بني اسد مقتله عظيمه جدا. وانشد قائل يعني هو قبل ما خلاص يفقد جالس بيطالع في السماء فشاف برق قدامه، وكأن انه ابوه اداله رساله وقال: أرقت لبرق بليل أهل يضيء سناه بأعلى الجبل، أتاني حديث فكذبته بأمر تزعزع منه القلل، بقتل بني أسد ربهم ألا كل شيء سواه جلل، فأين ربيعة عن ربها وأين تميم وأين الخول، ألا يحضرون لدى بابه كما يحضرون إذا ما استحل. وبكذا نسدل الستار على الفصل الأول من حياة امرؤ القيس اللي فيها المجون، وندخل على فصل ثاني، حياة مختلفة بمسؤوليات جديدة من حيث الأحداث وهموم الملك والشدائد. بدأ امرؤ القيس بتجهيز نفسه للانتقام من بني أسد، لكن بني أسد حبوا انه يخلص الموضوع بقعدة شاي بالطريقة السلمية، ودوا له رجال من أشراف القبيلة. فلما عرف امرؤ القيس بقدومهم أكرمهم وضيفهم، بس احتجب عنهم 3 أيام، وكل ما يسألوا عنه رجال كندل اللي هو فين يا جماعة يقولوا والله مشغول بإخراج الأسلحة من خزائن أبوه. فقالوا يعني اللهم غفرا، إنما قدمنا في أمر نتناسى به ذكر ما سلف ونستدرك به فليبلغ ذلك عنا، يعني إحنا جايين نهدي الموضوع. فخرج لهم ولابس خف وعمامة سوداء. وكانت العرب لما تلبس السواد تلبسه في حالتين: في الانتقام أو في الحداد على الموتى. فلما شافوه قاموا يعني وتكلم خطيبهم في أمر الصلح، فرفض امرؤ القيس، فقاموا خيروه ب3 أشياء: إما أنه يختار أنه يقتل واحد من أشراف، يعني شخص من أشرف بني أسد بأبوه كذا نكون خلصنا، أو أنه يقبل الدية واللي هي كانت 1000 ناقة، أو يتفق معاهم على هدنة حتى تضع الحوامل ويستعدوا للقتال من أول وجديد. فبكي امرؤ القيس وقال انه لقد علمت العرب ان لا كفء لحجر في دم، انه ما في احد براسه براس ابويا، واني لن اعتاض به جملا او ناقه فاكتسب بذلك سبة الابد وفت العضد، لانه ما مش ابويا يعني بصراحه اللي حبيعه بديه. واما النظره فقد اوجبتها الاجنه في بطون امهاتها، ولن اكون لعطبها سببا، وستعرفون طلائع كنده من بعد ذلك تحمل القلوب حنقا وفوق الأسنة علقا. إذا جالت الخيل في مأزق تدافع فيه المنايا النفوس، أتقيمون أم تنصرفون؟ قالوا لا إذا كان كذا الدعوة لا ننصرف، يعني ننصرف بأسوأ الاختيار وأبلى الاشترار لمكروه وأذية وحرب بلية. ثم نهضوا عنه.
قاموا خلاص ورجعوا الجماعة وبدأوا يجهزوا نفسهم. اتجه امرؤ القيس إلى بكر وتغلب، وهناك كان في أعمامه شرحبيل وسلمة، فسألهم النصر والمدد وقالوا ماشي نعينك. وفي نفس الوقت راحت بني أست واستنصرت بني كنانة فنصروهم، يعني دول جابوا جماعة وهذول جابوا جماعة. أرسل امرؤ القيس جواسيسه وهو كان يعني بيتحرك معاهم، ولما قربوا على بني أست عرف بيهم واحد اسمه علباء بن الحارث الأسدي، فاقترح على بني أست انهم يرحلوا في الليل من دون انه من غير جماعة كنانة يعرفوا ان احنا مشينا من عندهم. صحوا ثاني يوم راح امرؤ القيس مع جماعته من بكر وتغلب ووصلوا الى بني كنانة، هو يحسبهم بني أست لين دحين، فوضع السلاح عليهم وقال يا لثارات الملك يا لثارات الهمام. فخرجت له واحدة عجوز من بني كنانة فقالت أبيت اللعن لسنا لك بثار، نحن من كنانة فدونك ثارك فاطلب فإن القوم ساروا بالأمس. يعني الجماعة شردوا بني أست زي ما قلنا. وقال فيهم امرؤ القيس ألا يا لهف هند إثر قوم هم كانوا الشفاء فلم يصابوا، وقاهم جدهم ببني أبيهم وبالأشقين ما كان العقاب، وأفلتهن علباء جريضا ولو أدركنه صفر الوطاب. وانطلق عشان يلحق بني أست، لكن تعبت خيوله وعطش جيشه. وبني أست هم كانوا في حتة استراتيجية كويسة، كانوا حاجزين عن امرؤ القيس الموية، بس هو هجم عليهم وقتل منهم الكثير وانجرح منهم كثير حتى طلع الليل. أول ما طلع الليل بني أست شردوا منه مرة ثانية. فلما طلع الصباح قرر امرؤ القيس انه يلحق بالناس اللي هربت من بني أست، بس بكر وتغلب رفضوا انهم يتبعوه، قالوا له خلاص يا عمي لقد أصبت ثأرك. فقال امرؤ القيس والله ما فعلت. فقالوا له بلى ولكنك رجل مشؤوم، وكرهوا قتال بني أست مرة ثانية وسابوه لوحده. بس لسه يعني امرؤ القيس ما شبع من الدم وما شبع من بني أست، فقرر انه يروح لليمن عشان يطلب النصرة هناك والمدد. فطلب مساعدتهم، قالوا له يا عمي سري ما حنساعدك. فاتجه عند واحد اسمه مرثد الخير بن ذي جدن الحميري، وكان في بينهم قرابة، فاستنصروا. فقام قال له ماشي يا عمي في 500 رجل عندي خذهم من حمير. والتم عليه كم واحد من العرب، بالإضافة أنه أجر رجال من كم قبيلة، واتجه ثاني إلى بني أست وقتل منهم الكثير. وقال قد قرت العينان من مالك طرا ومن عمرو ومن كاهل ومن بني غنم بن ودان إذ يقذف أعلاهم على السافل حتى تركناهم لدى معرك أرجلهم كالخشب الشائل. خلاص يا امرؤ القيس ارتحت تمام. وفي ظل انشغال امرؤ القيس بثار ابوه كان في خطر جاي عليه وهو اصلا مو حاسس. احنا قلنا انه جد امرؤ القيس الحارث استحكم على الحيرة في العراق، وهذه الحيرة كانت تحت حكم المناذرة، بس جاء الكنديين اللي هو الحارث وطردهم من الحكم واستحكم على عرشه. فبدأ المنذر بالتحرك على امرؤ القيس، لانه هذا اثر بشكل سلبي على تحركات امرؤ القيس، لانه القبائل اوريدي قد ساعدته وتعبت معاه وما كان عندهم طاقة انهم هم يقاتلوا ملك الحيرة المنذر، فامتنعوا. وهنا اشتد اصرار المنذر انه يجيب راس امرؤ القيس باي طريقة، ونزيد الطين بلة نزيد الطين بلة. الكسرى انه شروان مد المنذر بجيش من الفرس والعتاد الكافي، فانصرفت كل القبائل عن امرؤ القيس، وبدأ امرؤ القيس بالتنقل بين القبائل يطلب الحماية. كان في قوة بس ضيع نفسه بالثار، فراح إلى الحرث بن شهاب واستخبى عنده. بس المنذر عرف مكانه وأرسل جيش كبير إلى الحرث يتوعدوا بالحرب إذا ما سلم امرؤ القيس. بس امرؤ القيس عرف بالموضوع هذا فهرب هو وبنته هند، وكان معاهم بس كم واحد. خرج امرؤ القيس إلى ابن عمته عمرو بن المنذر وأمه هند بن عمرو بن حجر آكل المرار يطلب اللجوء، فوافق وجلسوا عنده فترة إلى ما عرف المنذر ملك الحيرة بمكانه مرة ثانية، فطلب إنهم يسلموه. قام هرب ثاني مرة امرؤ القيس، فراح عند واحد اسمه هانئ بن مسعود أحد رؤساء بني شيبان من قبيلة بكر، فاستجاروا، بس هذاك الرجال ما أجاروا، وقال له يا عمي أنا في دين الملك. فراح بعد كده الواحد ثاني اسمه سعد بن ضباب الإيادي وكان سيد قومه، فأجاره وجلس عنده فترة بسيطة، وبعد كده رحل وذهب إلى أرض طي وتزوج من عندهم واحدة اسمها أم جندب، وجلس عندهم فترة طويلة إلين ما طلقها. ايش سبب الطلاق؟ ماشي. لما كان متزوجها جاء له واحد اسمه علقمة بن عبده التميمي وهو من فحول الشعراء، فجلسوا يتذكروا الشعر مع بعض ويقولوا الشعر. ام جندب جالسة معاهم بتسمع، وقام تحدي بينهم، تحس اثنين رابر قدام بعض،
فواحد بشعر والثاني بيرد عليه، وخلوا الحكم جندب. فقال امرؤ القيس في قصيدة مطلعها: خليلي مرابي على جندبي، نقضي لبنات الفؤاد المعذب، فإنكما إن تنظراني ساعة من الدهر تنفعني لدى جندبي، ألم ترياني كلما جئت طارقا وجدت بها طيبا وإن لم تطيبي. الكلام المعسول الجميل هذا. بس دحين جاء بدأ دور مين؟ ابن علقمة بيوصف ناقته وفرسه، وأنشد قائلا: ذهبت من الهجران في غير مذهب، ولم يك حقا كل هذا التجنب، ليالي لا تبلى نصيحة بيننا، ليالي حلوا بالستار فغربي، مبتلة كأن أنضأ حليها على شاد من صاحة متربب. وانتهوا. فلما انتهوا جات جندب تقول مين احسن من الثاني، فقالت: والله علقمة فاز عليك. ليش؟ قالت: فرس ابن علقمة اجود من فرسك. فقام زعل ابن القيس وقام قال لها: انت طالق. وبعد ما طلق امرؤ القيس جندب رحل عن ديار بني نبهان الى رجل ثاني من طي اسمه عامر بن جوين. وكان عامر زي امرؤ القيس، يعني واحد من الخلعاء، واهله كده تبرى منه، فالاثنين يعني لايقين على بعض. فجلس عنده امرؤ القيس فترة، بس عامر كان يغدر بامرؤ القيس وكان بيحاول يضبط بنته. فانشد قائلا يعني بطريقة يعني غير يعني كده دايركت، فقام قال: فكم بالسعيد من هجان مؤبله، تسير صحاحا ذات قيد ومرسله، أردت بها فتكا فلم أرتضي له، ونهنهت نفسي بعدما كدت أفعله. هنا فطن امرؤ القيس، قال: يعني عيب عليك، ايش الهبل ذا؟ جاي انا تجيرا انت ولا قاعد تخش على محارمي؟ فمشى من عنده وانتقل الى رجل ثاني من بني ثعل اسمه حارثة بن مر. فقامت حرب بين ابن جوين والحارثة بن مر بسببه، فخرج من حي طيء بأكمله ونزل عند رجل ثاني من بني فزارة اسمه عمرو بن جابر. لكن عمرو بن جابر هناك يعني جلس يلوم امرؤ القيس ويقول له: يا عمي شايف بسببك انت قامت مشاكل بين قبيلة طي، يعني انت خليت القبيلة عيال عم يدخلوا في بعض. ونصح امرؤ القيس انه يتجه للحصون ويمشي من البوادي من الارض المفتوحة، وقال له: انت تروح عند واحد اسمه السموأل قاعد في تيماء. هذا السموأل معروف انه من اكرم العرب، وحيمنع ضعفك حتى ترى ذات غيبك، وهو في حصن حصين وفي حسب كبير، يعني روح هناك تحصن عنده. فراح امرؤ القيس عند السموأل وانشد له شعر فاكرمه، وطلب امرؤ القيس منه انه يكتب له رساله الى الحارث بن ابي شمر الغساني عشان يوصله بالقيصر. وفعلا ترك بنته هند عند السموأل واتجه الى القيصر. رحب قيصر الروم بامرؤ القيس فجلس عنده وصار احد مستشاريه. بعد كده طلب امرؤ القيس النصره والمدد على بني أست، ما قدر ينسى ثاره بعد كل ده، ووافق القيصر ومدوا بالجيش واتجه ناحية بني أست. وخلاص وهو متجه كان في واحد اسمه الطماح عرف بتحركات امرؤ القيس وكان جالس عند القيصر، ففي الخباء كده بدأ يقلب القيصر على امرؤ القيس او مجرد ما انصرف من عنده. فجلس عنده صار يقول له: ترى يقول شعر في بنتك ترضاها واشعار، وبنتك صارت فضيحه على كل لسان عند العرب، ايش حتسوي انت يا قيصر؟ فمع الغضب حق قيصر قرر انه يغتال امرؤ القيس، فبعت له رساله وحله مسمومه مصنوعه من الذهب. فرح امرؤ القيس بالحله ولبسها وكما وصفوا الحاله، فتناثر لحمه وتقطع جسده، فلقب بسبب ذلك بذي القروح. هنا تسمى ذي القروح. ولما شعر ان امرؤ القيس السم بدأ خلاص يدخل في جسمه انشد قائلا: تأوبني داء القديم فغلسا، أحاذر أن يرتد دائي فأنكسا، فإما تريني لا أغمض ساعة من الليل إلى أن أكتب فأنعسا، فلو أنها نفس تموت جميعة ولكنها نفس تساقط أنفسا، وبدلت قرحا داميا بعد صحة، فيا لك من نعمى تحولنا أبؤسا، لقد طمح الطماح من بعد أرضه ليلبسني من دائه ما تلبسا. ومرت الأيام وامرؤ القيس يتألم من السم إلين ما وصل إلى أنقرة واحتضر فيها، وخلاص يعني هناك جاله ايش؟ الموت. وشاف قبر امرأة من بنات ملوك كندة وماتت ودفنت هناك في جبل اسمه عسيب، فقال: أجارتنا إن المزار قريب، وإني مقيم ما أقام عسيب، أجارتنا أنا غريبان ها هنا، وكل غريب للغريب نسيب، فإن تصلين فالقرابة بيننا، وإن تصرمين فالقريب غريب، أجارتنا
ما فات ليس يؤوب، وما هو آت في الزمان قريب. وليس غريبا من تناءت دياره، ولكن من وارى التراب غريب. ومات ودفن جنب هذه المرأة. يعني من أبلغ الأبيات صراحة اللي أنا قرأتها لامرؤ القيس، انه فجأة لاقى ربط قرابة بينه وبين وحدة دفنت من زمان هناك. وجاء ذكر القيس في تواريخ الروم، وكانوا يسموه بقيس، وذكروا انه قبل ما يوصل للقيصر واسمه يوستانيوس ارسل له وفد يطلب منه النجدة على بني أست وعلى ايضا المنذر ملك العراق، وكان مع الوفد هذا ابنه معاوية، وخلاه رهينة عند قيصر الروم. كمان بالإضافة أنه ذكر في كتاب قديم مخطوط أنه ملك قسطنطينية لما جاء خبر امرؤ القيس بوفاته أمر أنه ينحت له تمثال وينصب على ضريح، وكان تمثال امرؤ القيس موجود هناك إلين أيام المأمون، والمأمون حضر التمثال هذا وشاهده لما كان بيمر من ناحية الصائفة على بلاد الروم. امرؤ القيس ما هو مجرد شاعر بسيط نقدر كذا نقوله فقط من جملة شعراء العرب، لا، هو من أصحاب المعلقة اللي كانت تعلق على الكعبة. مو من أصحاب المعلقة، هو صاحب المعلقة الأولى، وهو من أشعر شعراء الجاهلية. وأثنى على شعره عمر بن الخطاب لما سألوا العباس بن عبد المطلب رضوان الله عليهم، وقال إنه هذا يعني هذا يعتبر أمير الشعراء كاملة. وقال عنه الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه: رأيت امرؤ القيس أحسن الشعراء نادرة وأسبقهم بادرة، وأنه لم يقل لرغبة ولا لرهبة. ومن الأشياء اللي ميزت امرؤ القيس أنه أول من بكى على الأطلال، يعني أول شخص بدأ يستذكر الأشياء القديمة، أصبحت بعد كذا عادة عند الشعراء. وقال أشهر قصيدة لامرؤ القيس ومطلعها: قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللوى بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقرات لم يعف رسمها، لما نسجتها من جنوب وشمأل، ترى بعر الأرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحمل لدى سمرات الحي ناقف حنظلي. وأتميز بالطبيعي امرؤ القيس أتميز بشعر الغزل، وما نقدر نقارن الغزل حق امرؤ القيس بغزل عنترة. عنترة كان حبيب، أما يعني الغزل حقه يجيك بريء وعفيف، لكن غزل امرؤ القيس كان غزل مادي ويكثر من وصف أجساد النساء بزيادة. ومن أجمل ما قال في الغزل: ويوم على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحل لي، أفاطم مهلا بعض هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي، وإن كنت قد ساءتك مني خليقة فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي، أغرك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعلي، وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتلي. يعني تحسوا عالم رياضيات مع شاعر في نفس الوقت. ومن أبلغ ما وصف الخيل امرؤ القيس، وما شفت أحد يوصف الخيل بالطريقة ذي، لما قال: وقد اغتدي والطير في وكناتها، بمنجرد قيد الأوابد هيكلي، مكر مفر مقبل مدبر معا، كجنمود صخر حطه السيل من علي. حاولوا انكم تسترجعوا المعلقة الأولى اللي كانت أول معلقة علقت على أستار الكعبة، تشوفوا بس المعاني الكبيرة والقوية جدا، واستخدام اللغة الصعبة، وتحس انها موسيقى. ممكن انا نطق للشعر مو ذاك الشيء، يعني ما عندي يعني دراية كافية باللغة العربية الفصحى بشكل كبير، ولكن شوية الحلقة دي خلتني استرجع فيها كم شيء، وممكن بعد برضو ما اخلص الحلقة حتلاقيني اراجع الاشياء اللي كانت موجودة في المعلقة الأولى واستمتع بالموسيقى اللي موجودة فيها. هذا امرؤ القيس، وهذه نهاية حلقتنا، ووصلنا للفائز في مسابقة راعينا الدائم بيتزا هت جدة، واسم الفائز هو... السلام عليكم. سحب حلقة هارون الرشيد 2. نشوف هذا هو ناصر. ألف مبروك يا ناصر. ألف مبروك للفائز. وسؤال هذه الحلقة حيكون نازل في انستغرام بمجرد نهاية الحلقة هذه. اتجهوا إلى نايف بي دي الأكاونت حق الانستغرام وجاوبوا على السؤال الموجود هناك. هذه كانت نهاية حلقتنا. أتمنى من كل قلبي أنا وفريق العمل أنه تنال إعجابكم وتليق بأدمغتكم الجميلة جدا، ولا تنسوا تسووا شير لايك سبسكرايب وتدعموا المحتوى حقنا في جروبات الواتساب، وإلى آخره. نشوفكم إن شاء الله على خير.